انتم اختي اليوم شنو غنوجدو، شنو غنوريكم، شنو غنصاوب. وهانتوما معنا زيدوا المسمن ب10 دريال. اللي بغى المسمن غنخلي لكم النمرة ديالو، عيطوا ليا، راه غير 10 دريال. اليوم المهم غنوجد اليوم مسمن، توجدوه معايا طبعا، وغادي نحضر هاد السلطة بصراحة زوينة بزاف. وخليكم مع الفيديو، كنتمنى يعجبكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم هنايا، البارح شفتوا معنا البطبوط، اليوم الفيديو فيه المسمن اللي بصراحة كيجي واحد المسمن واعر، كيجي فشفش من فوق، خاوي من الداخل، بلا ما نشكر لكم نشكروا لكم. كندير قد الفينو قد الفورص، كنزيد واحد النغيزه على ديال الفورص على الفينو، ماشي بزاف. المهم كندير فيه الملحة وصافي، وكيتعجن بالماء دافي. شوفوا العجينة ديالو كيفاش كتجي، كتجي متماسكة وزوينه. صافي، هنايا غادي نغطيه واحد شوية بميكا، واحد شويه، وكندوز باش هكا نلولبو. ولكن السر اللي كندير فيه هو كناخد الدقيق ديال الفينو وبحال هكا نص زلافه والنص ديالها ديال الفورص، يعني نص زلافه ديال الفورص والربع ديالها ديال الفورص، يا اما سميده ولا فينو اللي عندكم ديروه، سميده رقيقه. كنزيد عليها 2 معالق ديال الحليب ديال نيدو حليب، وكنزيد عليهم خماره. صافي، وكنخلط كلشي مزيان حتى يتخلط ليا كلشي، داك الفينو مع الفورص مع الحليب مع الخماره، وهو اللي كنبدا نرش به المسمن من الداخل. مسمن ولا ملوي بجوج كيجي واعر البنات. ما كتحتاجوش ديروا الخميره في العجينة زعما باش هكا ما تخمرش ليكم. صافي، وكنخلط الزبدة مع الزيت وكنبدا نسمن نورق به. هذا هو السر ديالو، كيجي زوين. صافي، هنا بعد ما درت كويرات بحال هكا وخليتهم، كنطلق وحده واحد شوية باش هكا كتقرص معايا دغيا، وكنبدا نسبق الاول بالاول باش هكا دغيا كيطوعوا ليا. صافي، هنايا راه كما كتشوفوا مسربيه فيه، وبديت اول حاجة بديت بالمسمن هو الاول مني خرج ولدي باش هكا ما نتبرزطش، بنتي ناعسه، وغادي ندير هاد المسمن هو الاول نطيبو، وعاد باش غندير واحد الطويجين حدايا حتى هو يطيب. ايوا صافي، وندير واحد الشليضه باش مني يجي ولدي يلقاني ساليت، راه باقا ما جمعت لا دار لا حتى شي حاجه، كلشي باقي مرون. بديت به هو الاول باش نحيدو وصافي. هاد المسمن البنات راه كندير ليه نص طيبة وكنخليه في الفريكو، ملي كتجبديه كتسخنيه بحال يلاه كيكون طايب، ما كتعرفيش واش طايب ولا ما طايب، يلا زعما واش جديد ولا قديم ولا هذا. المهم حيت عارفين دابا الواحد كيجي عندك على غفلة وما كيكونش عالم. ما كنحملش داكشي كنشريه واجد من الزنقه، ما كنحملوش، غير الا حكمات الظروف بس مني، داكشي علاش ما كنتش معوله زعما. صافي، وهانتوما كبيدات معايا. هنا درت المقله كتسخن، واول حاجة يلا كنحط المسمنه، كنعاود نقلبها وهي باقا ما محمراش باش هكا دغيا كيتنفخ ليا. هانتوما شوفوا، راه كنقلب المسمنه، يلا كنحطها واحد شوية كنقلبها وكنعاود نقلبها عاد باش كنرشها. صافي، تما فين كتنفخ. شوفوا راه من فوق تبارك الله كيجي خاوي من الداخل وكيجي زوين بزاف. هانتوما شوفوا، راه من فوق من الداخل. وهاد المقلات بصراحة حتى هما كينفعوا زوينين، يعني كديري 4 ولا كديري شحال كتهزلك تبارك الله كمية كثيرة، دغيا كتسالي المسمن واخا شحال ما كان عندك. صافي، هنايا كما كتشوفوا الطياب ديالو ساهل، يلا كتحطيها دغيا كطيب، لان هاد المقله كتشد السخونيه دغيا، كتعاونك حتى هي في الطياب ديالو، كتجي بصراحة زوينين. شوفوا هنا راه من فوق كيتهز حتى الفوق. وهنايا البنات بعد ما برد مزيان، بعد ما درت الغدا كيطيب وخليته برد، عاد باش جيت كنجمع فيه درتو بحال هكا في ميكات صافي، وكان كنجمعو بحال هذا الشكل هذاك. بصراحة كيبقى زوين كما قلت لكم، راه كتجبدوا تسخنوه بحال يلاه مطيبه وكينفعك بزاف. صافي هنايا جمعت كلشي. دابا غادي خويت الفريكو قاديتو وغادي ندير ليه بلايصه ديالو نيشان. ها هو خويت هنايا ودرتو هنايا، ودابا غادي نمشي نجمع الدار. الطويجين راه هو كيطيب، وغادي نمشي دابا باش نجمع هاد الصالون. هادشي الدنيا كلها عامرة باللعاب، كلها كتشطح باللعاب وما كيبغيش يجمعهم. كنقول ليه جمع بدا اللعاب ديالك، ما كيبغيش، يقول لي جمعي معايا. حلفت عليه حتى جمعت دوك اللعاب كاملين اللي كثار، حيدتهم درتهم في واحد اللعيبة ديال المانطه، خويت واحد المانطه جبتها مع دابا البرد، جبتها عمرتها باللعاب وحيدتها، خليت لهم اللعاب قليلين ماشي بزاف. صافي هنا سست كلشي. الطلامط طلعوا لي في راسي، راه جوج معايا الطلامط الاخرين خصني غنسالي باش نعاود نركبهم. والموكيط حتى هو جبتو باش نعاود حتى هو نلمطو حتى الغدا ولا ما عرفتش امتى كاع باش نعاود نلمط، غتشوفوا تلميطه اخرى. صافي هنايا بعد ما جمعت كما العادة فرشت لهم هاد المانطه علاش كيلعبوا عليها، ضروري البنات كيلعبوا عليها، وريم كتبقى طايح. صافي وسالت ليا البوطه على الطاجين، جيت عاوتاني كنركب فيها. ما كنحملش البنات نركب البوطه، كتعصبني. ما كانش كتبغي تحل ليا ديك البلاستيكات ديال البوطه، واش نتوما ولا غير انا ما عرفتش. حاسه صعيبة والله الا صعيبة. صافي هنايا صافي ركبتها دابا بعدا الحمد لله. قول لي ملي كيكون عندك السكر، دابا راه خوات ليا ديال الشوفو حتى هي على قفله، وخوات ليا هادي الحمد لله. واخا كتشد ليا البلاصة كنقول راجلي البلاصة، تيقول لي صافي مني تخوالك سير قلبي على البوطه. مسكين انت كتخوى ليا عندك، كنعرف قيمة داكشي اللي كيقول لي. صافي هنايا شطبت، ومن بعد غندوز غير جفيف صافي. هنا غادي نشطب، ندوز الشطابه كاملة على الدار، نحيدو. شوفوا شحال ديال الكويغطات وداكشي. صافي وغادي سمحوا لي هنا بوني غنمشي نجيب يحيى دابا، غادي ندي معايا هاد الحاجة كما هاد البلاستيكه، وغندير وحده اخرى نقية. وبصراحة صافي دابا غنحطهم عند الباب ملي نكون خارجه غنديهم. صافي دابا هنا جمعت الدنيا كلها والطويجن راه كيطيب. هنا جبت واحد l'avocat، واحد الخيارة وتفاحه، وغندير هاد الخس يتغسل، غنعمر عليه الماء ونخليه كيتغسل. وصافي هنا وجدتها كلها، وحكيت عليها واحد الحبة ديال الخيزو. المهم الخس، l'avocat، الخيار، مطيشه، تفاح، وشوية ديال الطون و l'avocat. بصراحة الشلاضه كتحمقني زوينة. هنا غندير الطون، هادي غنديرها الريم، وندير لها غير شوية l'avocat والخس والطون صافي. وغندير عليها هنا شوية الملحة، شوية البزار، وشوية ديال الخل، شوية ديال زيت الزيتون صافي. وها هي الشلاضه ديالي واجدة. دابا راه مشيت جبت يحيى، كملت مشيت جبت يحيى، وغادي نمشي نتغدى انا وياه باش هكا يتغدى ونرجعو عاوتاني للمدرسة. وها هي الشلاضه ديالنا بعد ما خلطتها، والطويجن حتى هو طاب، ها هو هي بطاطا حلوة والقرعه وخيزو كلشي الخضير. وبسلامه عليكم الى فيديو الجاي، بسلامه.